عن شوقنا ماذا نقول فكلامنا عنه يطول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه. دكتور، بإذن الله اليوم سنتحدث عن علاقة الدنيا بالآخرة. ما علاقة هذا الموضوع بهذا المكان؟ نحن هنا في موقع سوق ذي المجاز، أحد أشهر أسواق العرب التجارية والثقافية والأدبية التي تقام في موسم الحج. ويسبق هذا السوق سوق عكاظ والذي في الطائف قريبا من الطائف، يستمر 20 يوما، ثم ينتقلون إلى سوق مجنة بالقرب من الجموم 10 أيام. فإذا دخل شهر ذي الحجة جاءوا إلى هذا السوق. هذا السوق يستمر 8 أيام، ثم بعد ذلك يجيزون إلى عرفات. هذا السوق هو أقرب الأسواق إلى عرفة، حيث تبعد عرفة عنه حوالي 13 كيلومتر شمال الشرق. ويبعد هذا السوق شرقا عن المسجد الحرام 22 كيلو، وهو في الحلم، حيث يبعد حد الحرم عنه 10 كيلومترات. هذا السوق يقع في شعب من شعاب جبل كبكب، هذا الجبل لبني هذيل. هذا السوق في شعب من شعابه، وجبل كبكب يكتنفه من 3 جهات ويطل من الجهة الغربية على المغمس. كان النبي صلى الله عليه وسلم يرد إلى هذه الأسواق فيعرض دعوته على القبائل ويقول: من يؤويني وينصرني حتى أبلغ رسالة ربي وله الجنة. يقول طارق بن عبد الله المحاربي: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في سوق ذي المجاز وعليه جبة حمراء وهو ينادي بأعلى صوته: أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. ورجل خلفه يتبعه بالحجارة وقدمه تدمى. صلى الله عليه وسلم. فقلت: من هذا؟ قال: هذا غلام بني عبد المطلب. قلت: من هذا الذي يتبعه؟ قال: هذا عمه عبد العزى أبو لهب. كانت عكاظ ومجنة وذو المجاز أسواق الجاهلية، فلما جاء الإسلام تحرج الصحابة أن يجمعوا بين نية التجارة ونية العبادة خاصة في موسم الحج، فأنزل الله سبحانه وتعالى هذه الآيات. يقول الله عز وجل: ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. نعم، جعل الله سبحانه وتعالى الدنيا دار تكليف وعمل، وجعل الآخرة دار قرار وجزاء. ولكن من قصة الصحابة وتجارتهم في الحج جعلنا نتساءل: كيف نعمل للآخرة وبنفس الوقت نتزود من الدنيا؟ أمر يستشكل على الكثير. يظنون أن المسلم الغني غير مرغوب فيه، ولكنهم نسوا أن 7 من المبشرين في الجنة كانوا تجار وأصحاب أموال. مفهوم جديد بإذن الله سوف نتكلم عنه اليوم. صلوا عليه صلوا عليه. أنا أول ما دخلت العمل الخيري كان همي في شغلتين. الأمر الأول المال، شلون أجيبه ومنو هذا المستعد إنه يتبرع، والأمر الثاني المشروع اللي راح خلينا نقول يرفع اسم المتبرع والعمل الخيري. فكنت حاتيهم وايد، لكن لما دخلت وجدت أن أهل الخير وخاصة الموجودين في الكويت ما شاء الله عليهم يحبون ويفضلون ويآثرون غيرهم على أنفسهم، لدرجة أن أول ما ينزل المعاش الاتصالات عندي تزيد. حتى ندرك أثر المؤمن الغني على المجتمع، التقينا بالدكتور علي الراشد من الرحمة العالمية والأستاذ سعد العتيبي من نماء للتنمية المجتمعية،
وتحدثنا عن المال الصالح، كيف انتفع المجتمع منه؟ للحديث عن العمل التنموي لازم ندرك أن الإنسان في حياته يواجه 3 أمور صعبة: قضية المرض، وقضية الجهل، وقضية الفقر. وهذا ما قامت به نماء من خلال هذه المشاريع الثلاثة لدعم التعليم، ودعم المشاريع الصغيرة اللي هي تواجه الفقر، وقضية دعم الصحة الخاصة بالإنسان. الرحمة العالمية عندها هدف أساسي اللي هو بناء الإنسان، ولما بحثنا ما هي أفضل وسيلة لبناء هذا الإنسان وجدنا التعليم، ووجدنا أن إندونيسيا من أكثر الدول التي أهلها يهتمون بالطفل في تعليمه. وبفضل الله تعالى في إندونيسيا عندنا 7 مجمعات تعليمية من الابتدائي إلى الثانوي. في بداية الفكرة انطلقت من معهد صغير في إندونيسيا، هذا المعهد مدته 2 والهدف منه أن احنا نعلم اللغة العربية ونعلم بعض الأمور التربوية ونحثهم على خلينا نقول الجانب الشرعي الصحيح. فوجدنا أن المعهد صار في ضغط عليه، وليس من إندونيسيا فقط وإنما من باقي الدول اللي هو خلينا نقول في المحيطة في إندونيسيا. فانطلقت الفكرة أن احنا ننشئ جامعة، نكبر هذا المعهد وننشئ جامعة، والجامعة كلفتنا أكثر من 1,500,000 دينار. كثير من المتبرعين وثقوا في الرحمة العالمية وقدموا مثل هذا التبرع، وقبل 2 بفضل الله تعالى تم الانتهاء من هذه الجامعة، والآن بفضل الله تعالى الجامعة تشتغل، وهذا الخير ما كاد يوصل له إلا من خلال أحد المتبرعين المحسنين أو مجموعة متبرعين لهذه الجامعة. المحرك الأساسي الذي يدفع الإنسان المسلم والغني والتاجر إلى مساعدة الفقير هو إحساسه بقيمة هذه المساعدة وأثرها على وجود مجتمع متماسك. فبفضل الله تعالى وجدت أيادي بيضاء ونية صافية وإقبال رهيب من أهل الخير لأن يتبرعون ويحطون مالهم ويشوفون أثر هذا المال على خلينا نقول المحتاج والمستفيد. لا بد لنا في هذه الدنيا من تزود، لا بد لنا من مال لنعيش. الإسلام دين متوازن في كل شيء، فقد قال الله سبحانه وتعالى لنبيه صلى الله عليه وآله وسلم: فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب، أي فإذا فرغت من أمور دنياك فانصب في عبادة ربك. فكسب المال والغنى مقبول ما دام في اليد وليس في القلب. فعن عمرو بن العاص رضي الله عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال له: يا عمرو، نعم المال الصالح مع الرجل الصالح. المشاريع كثيرة، لكن أريد أن أسلط الضوء على أحد هذه المشاريع، وهي قضية التبرعات يعني العينية. في السابق كان الناس يعني يخصصون من أغراضهم المادية والعينية للتبرعات. احنا للأمانة طورنا هذه المنظومة. ساعة الشدة هذا الشعب يثبت إن مساعي الخير موجودة في دمه، وإن الوطن عشقه بقلوب. إذا كان الشخص المقتدر يدفع بالفيزا أو بالكريدت، هو يدفع بالبطاقة الخاصة بالمساعدة. حقيقة لما نأتي ونشوف فرضا جيبوتي، المجمع التنموي موجود في جيبوتي، هذا لو بنتكلم يبي له حلقات. وبفضل الله تعالى تخرج من هذا المجمع أكثر من 3000 طالب، وهذا المجمع فيه مستشفى الدولة موقعة ويانا عقود، لأن من أفضل المستشفيات في خلينا نقول حتى في المنطقة نفسها، ما أقول في جيبوتي لكن في المنطقة نفسها، لدرجة أن الدول القريبة من جيبوتي يقصدون هذا المستشفى ليتعالجوا منه. اللي يتعالج في السنة أكثر من 100,000 مريض يتعالج فيه. كيف بني هذا؟ بني من شخص نيته كانت طيبة وعنده مال صالح، وقدم هذا المال الصالح حتى أثمر ويتعالج في هذا المجمع، ويدرس في هذا المجمع ويتعلم ويتخرج. وكم من ولد صغير تربى في هالمجمع وحصل شهادة. هذا المجمع واحد في جيبوتي. تخيل معاي عندنا في إندونيسيا 7 مجمعات، تخيل معاي عندنا في قرقيزيا 3 مجمعات، تخيل معاي عندنا في كمبوديا مجمعين. كما قلنا فإن الكسب الحلال لزيادة المال مطلوب، بل يأثم من يضيع قوت عياله. قال صلى الله عليه وآله وسلم: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت. ولكن البعض لا يستطيع أن يوفق بين هذا الكسب والحث على الزهد في الدنيا وتركها.
كما جاء في سورة التكاثر مثلا، قال سبحانه وتعالى: ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. ومن قول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. والتوفيق بين الآيات والأحاديث جاء على 3 شروط، منها أن لا تجعل الدنيا في قلبك، ولا تكن الدنيا همك، ولا تقدم الدنيا على الآخرة. إذا حققت هذه ال3 شروط فطلب المال والغنى لا حرج فيه أبدا. أكبر ما يمكن أن يكون له أثر في العمل الخيري ليست الأرقام وليست الأموال، إنما ما يحقق من قيم لدى المجتمعات. اليوم احنا نتكلم عن قيم التكافل الاجتماعي، قيم التعاون، قيم الترابط. هذا ما تحققه منظومة العمل الخيري بشكل عام. الذين تخرجوا من جامعة قرقيزية، هذه اسمها الجامعة الكويتية الدولية، اللي تخرج منها أكثر من 1200 طالب، اللي درسوا الماجستير أكثر من 140 طالب، اللي تخرجوا من الدكتوراه من هذه الجامعة أكثر من 15 دكتور خرجت هذه الجامعة. الأثر الطيب اللي تركته هذه الجامعة في قرقيزية أثر كبير، خرجت معلمين ومربين ومدرسين، ومن يعمل هناك بالسفارة، ومن يعمل هناك في الكويت الآن سفارة قرقيزية، يعني اللي يعملون فيها أغلبهم من خريجين هذه الجامعة. يمكن الواحد يتبرع ويكفل له يتيم، وهذا اليتيم بفضل الله تعالى وبالنية الصافية التي يتبرع فيها المحسن يتخرج ويحمل شهادة ويبني أسرة ويكون لبنة صالحة في المجتمع بسبب الدينار الذي أنت يوم من الأيام أخرجته من راتبك وآثرت فيه وقدمته لهذا الفقير المسكين. تأمل لو لم يتاجر هؤلاء المحسنون ولم يتوسعوا بأموالهم، فمن يتحمل نفقات هذه المشاريع العظيمة؟ وهل كنا سنرى هذا الأثر في الأمة؟ لذلك كان أغلب الصحابة تجارا، لأنهم فهموا الزهد فهما صحيحا، فلم يتركوا المال ليكونوا زهادا، بل تركوا ما لا ينفعهم في الآخرة. أحد هؤلاء المتبرعين الكرام كان يأتيني ويقول لي إن كل ما تبرع بتبرع معين الله سبحانه وتعالى يحميه من أمور لا يعرف سبب حماية الله سبحانه وتعالى إلا أن هذه الصدقة هي السبب. وكما قال النبي عليه الصلاة والسلام: صنائع المعروف تقي مصارع السوء. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: ما نقص مال من صدقة. وبالتالي كل مال يدفع الإنسان يأتي بمردوده. في كثير من الإشاعات تظهر، لكن الله سبحانه وتعالى ثق أن هذا الدينار الذي تخرجه ويصل إلى المتبرع ويعطيه مؤنة ويبني هذا الإنسان، ثق تماما أنك أنت يوم القيامة راح تفرح بهذا الدينار الذي تبرعت به، لأن الله سبحانه وتعالى يقبل منك هذه الصدقة ويأخذها وينميها حتى تكون مثل الجبال، فتقول: يا رب، من أين هذه الحسنات؟ كيف حصلت على هذه الحسنات وأنا ما أذكر منها شيء؟ يقول: الدينار الذي أخرجته وأنت بنية صادقة وصافية واستقطعت من مبلغ عندك، الله سبحانه وتعالى تقبل منك وأخذ ورباه ونماه وزاد، وأثر كان كبير في الأرض، فيكون أثر يوم القيامة عظيم، فتفرح وتتمنى أنك تصدقت في كل أموالك، لأن هذا المال هو الباقي، وما أكلت وما صرفت على نفسك هو الفاني. في هديه بر الأمان وثواب من طاع الجنان. بر الأمان وثواب من طاع الجنان. هذا النبي قدوة يبقى لنا عبر الزمان. تعالوا نتعرف ونتقرب أكثر من قدوتنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ماذا نعرف عن قناعته؟ كان يسأل ربه القصد في الفقر والغنى، وكان صلى الله عليه وآله وسلم يدخر قوت أهله فقط سنة بسنة. وكان يقول عليه الصلاة والسلام: ليس الغنى عن كثرة العرض، ولكن الغنى غنى النفس. صلوا عليه صلوا عليه. كان يدعو فيقول: اللهم قنعني فيما رزقتني وبارك لي فيه. تخيل أن النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم لم يشبع من خبز الشعير يومين متتابعين،
كان يربط الرسول عليه الصلاة والسلام حجرين على بطنه من الجوع. كان يمر عليه الهلال والهلالان فلا يوقد في بيته النار. فإذا قل نصيبك من الدنيا فاقنع، كما كان النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أقنع الناس بالدنيا، وليكن قدوتك. من كان يزعم حبه يسكنه دوما قلبه، من كان يزعم حبه يسكنه دوما قلبه، ويسير خلف ركابه لينال يوما قربه، ويسير خلف ركابه لينال يوما قربه. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول، عن شوقنا ما نقول فكلامنا عنه يطول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول، أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه. أرواحنا صلوا عليه صلوا عليه. مواقف وكلمات كثيرة فنادى بأعلى صوته يا بني قيلة. لم يسعفنا وقت البرنامج لعرضها. للأسف الإسلاموفوبيا عم يكثر ويكثر كل سنة. is when the Bedouin came to urinate in the mosque. هذا حظكم الذي تخرجون كل يوم للقائه. نعزم المسلمين وغير المسلمين. فكان تارة يمشي أمامه وتارة خلفه. أخلاق. The da'wah has to be the blood that's inside you. إفطار مفتوح. كان الصديق رضي الله عنه يشغله المحافظة على النبي صلى الله عليه وسلم. اللي غير مسلمين يجوا يتعرفوا عن الإسلام وعن روح الرمضانية. أي منزلة أن يتوافق كلامك مع كلام الله عز وجل. يا أبا بكر أتفتديني؟ وأشهدكم أن كل هذه القافلة لله ورسوله. الله أي مكانة؟ قال إي والله يا رسول الله والذي بعثك بالحق. لو كان نبي بعدي لكان عمر، فليكن قدوتك. صلوا عليه صلوا عليه